بيكم في أغرب الحكايات، ومعاكم إلهام لاشين. النهاردة معانا قضية جديدة. القضية دي بتبتدي أحداثها في مايو 2023. البوليس جاله اتصال من ممرضة بتقول إن هي استقبلت أغرب رسالة ممكن تسمع عنها في عمرها كله على الموبايل بتاعها، والرسالة دي كانت من بنت عندها عايشة معاها في البيت، لأن الممرضة دي كانت عاملة حاجة اسمها جروب هاوس. النظام ده بيبقى موجود في أمريكا لما يكون في عيلة بتتبنى مجموعة من الأطفال، والدولة هي اللي بتديلهم للعيلة دي يعني فلوس علشان يصرفوا على الأطفال دول ويربوهم عندهم في بيتهم، وياخدوا بالهم من كل حاجة بقى، أكلهم وشربهم ولبسهم وكل حاجة. فالممرضة دي كانت واحدة من العائلات المتبنية للأطفال دي. بتقول إن في بنت من البنات اللي عايشة معاهم في البيت اسمها كاتلين كونز. البنت دي بعتت لها رسالة وبتقول لها إن هي قتلت شخصين، وإن هي حرقتهم، وإن هي دلوقتي هربانة ومش عارفة تعمل إيه ولا تروح فين. طبعا الست استغربت جدا من الرسالة واتخضت جدا كمان، مكانش عندها أي حاجة تعملها غير إن هي تتصل بالبوليس، وده اللي عملته فعلا. وجه البوليس وابتدى يحقق مع الست دي ويشوف إيه اللي حصل بالظبط ومين البنت دي، ويا ترى إيه اللي عملته وإيه هم الجريمتين اللي هي متورطة فيهم. البوليس اكتشف إن كيتلين دي عندها 17 سنة وبنت بتعاني من أزمات نفسية كبيرة جدا جدا، وإن ده ما كانش أول بيت هي تعيش فيه. قبل كده عاشت في بيوت كتير واتنقلت من بيت لبيت، وكل ما تروح تعيش عند حد، الحد ده ما يقدرش يستحمل تصرفاتها وطباعها الغريبة عنهم فيرجعها تاني للميتم، وابتدت تتنقل من مكان لمكان وترجع تاني للميتم لحد ما جت الممرضة دي وخدتها ضمن المجموعة بتاعتها اللي عايشة معاها في البيت. برضه بتقول ان هي ما كانتش عايشة حياة سوية وان هي عملت لها مشاكل كتير جدا، لكن الست دي بصبر شديد قوي وحب شديد جدا حاولت تستوعب مشاكل البنت النفسية وتوجهها كمان للطريق الصح، لكن يبدو ان ده ما كانش ليه اي تأثير، وكيتلين مشيت في الطريق اللي هي ماشية فيه برضه. الممرضة بتقول ان دي ما كانتش هي المشكلة ان البنت دي من شهر ابريل، والكلام ده كان في مايو 2023، هربت من البيت اصلا، وقالت لها ان هي هتهرب مع صاحبها. المفاجأة كانت مين صاحبها ده؟ صاحبها واحد عنده 33 سنة، بنت عندها 17 سنة، وعلى علاقة بواحد عنده 33 سنة اللي هو المفروض عاقل، وعارف ان هو ما ينفعش ابدا ان هو يعمل علاقة مع بنت في السن ده قاصر. ده غير ان في امريكا اصلا في ولايات بتجرم ان في اي حد في السن ده يعمل علاقة مع بنت دون السن القانوني اللي هو 18 سنة، والا يتحاكم ويتقبض عليه وتبقى مشكلة كبيرة جدا. الشخص ده كان اسمه جوناثان جونز. طبعا اول حاجة البوليس هيعملها ان هو يروح يدور على العيلة بتاعت جوناثان علشان يعرف ايه اللي حصل بالظبط. البوليس اكتشف ان هو عايش لسه مع مامته ولو انه عنده 33 سنة، ولما راحوا البيت بتاع مامته قعدوا يدوروا على اي حد موجود في البيت، مفيش حد خالص. البيت ما فيهوش اي حد خالص. طبعا هم مش مسموح لهم ان هم يدخلوا البيت، هم بس بيشوفوا اذا كان حد موجود عشان يقابلهم ولا لا. ما لقوش حد. ابتدوا يسالوا الجيران، هل في حد منكم شاف نيكول؟ جارتها قالت ان هي ما شفتهاش من زمان جدا، وان هي مستغربه ده لان كان دايما تشوفها قدامها، ولما راحت وخبطت على البيت بتاعها لقيتها مش موجوده. فبتقول ان هي ممكن تكون هي وابنها يعني راحوا اي رحله، لانها سمعت من نيكول بتقول ان في رحله بيرتبها ابنها والجيرل فريند بتاعته ان هم يروحوا المكسيك، وان هم عزموها علشان تروح معاهم المكسيك. طبعا البوليس سأل جارتهم دي، طب هل انتي تعرفي اي مكان ممكن نروحه علشان نسأل عليهم ونشوف فين نيكول او اي حاجة؟ قالت لهم ما تعرفش اي حاجة غير اخوها بس، وقالت لهم على العنوان اللي عايش فيه اخوها. الاحداث دي في ولاية اوهايو، لكن اخوها كان عايش في ولاية تانية. ولما برضو تواصلوا مع اخوها معرفوش يوصلوا لاي حاجة، ولا حد عارف فين نيكول، وكله مستغرب جدا ان هي اختفت بالشكل الغريب ده. طب جوناثان فين؟ محدش برضو عارف هو فين خالص. هنا البوليس ابتدى يحس ان في حاجة مش مظبوطة كده، وان الموضوع مش مجرد بس بنت هربت من بيت الرعاية بتاعها او ان هي بعتت الرسالة الغريبة دي، لا، في حاجة غلط حصلت لنيكول هي كمان. وخدوا اذن من النيابة طبعا وابتدوا يفتشوا البيت. لما دخلوا البيت اكتشفوا حاجة مفزعة، اكتشفوا ان في اثار دماء موجودة على الثلاجة وعلى الارض بتاعة المطبخ. هنا البوليس اتأكد ان في حاجة غلط حصلت لنيكول. نيكول كان عندها 53 سنة وما عندهاش اولاد خالص غير جوناثان اللي عنده 33 سنة ده. هنا بقى الموضوع اتنقل لليفل تاني خالص. البوليس هنا ابتدى يشعر ان هو نيكول دي واحدة من الاتنين اللي قالت عليهم كيتلين ان هي قتلتهم، بس مفيش اي اثار للحريق، لكن في اثار دماء، وده معناه ان في جريمة قتل حصلت في المكان ده.
الطبيعي جدا ان البوليس بقى ابتدى يعمل تحريات عن نيكول، واكتشفوا ان المحفظة بتاعتها وشنطتها كلها مش موجودة في البيت، وطبعا فيها كل الكروت بتاعتها. لما تتبعوا الارقام بتاعت الكروت بتاعتها اكتشفوا ان في مكان قرب المكسيك كده الكريدت كارد بتاعها اشتغل هناك، وفي ان في فلوس اتسحبت من البنك باسمها بالكارت بتاعها من المكان ده. طبعا اول حاجة البوليس فكر ان هو يعملها جري على المكان ده علشان يشوف ايه اللي بيحصل. وكانوا قبل كده اكتشفوا ان عربيتها برضو مش موجودة قدام البيت، واخوها اكد ان هو ما يعرفش العربية فين، فابتدوا يتتبعوا برضو العربية بالارقام بتاعت اللوحات بتاعتها لحد ما عملوا كمين ومسكوا العربية. ولما شافوا مين اللي جوه العربية كانت هي دي المفاجأة، لقوا موجود في العربية كيتلين وجوناثان، الاتنين موجودين في العربية، والاتنين كانوا بيخططوا ان هم يعبروا الحدود لحد ما يروحوا للمكسيك. طب فين نيكول؟ مش موجودة نيكول. يسألوهم فين نيكول؟ محدش منهم عايز يجاوب ومحدش عارف، وهما الاتنين ساكتين ويبصوا لبعض وخلاص. البوليس ابتدى طبعا بعد ما نزلهم العربية يفتش العربية، اكتشف وجود كل الكروت بتاعتها ورخص السواقة وكل حاجة وشنطتها كمان. ابتدوا طبعا يفتحوا شنطة العربية، وهنا كانت المفاجأة المذهلة، لقوا الجثة بتاعت نيكول موجودة في شنطة العربية، ولقوها ملفوفة في بلاستيك ومحطوطة في شنطة العربية. مشيوا بيها كتير، مشيوا كتير، ده يعني كذا يوم وهي موجودة معاهم في شنطة العربية. طبعا البوليس قبض عليهم وابتدى تشريح الجثة، واكتشفوا ان نيكول اتقتلت بطريقتين. اول حاجة بضربة شديدة جدا على الراس، وبعد كده اتخنقت لحد ما فرقت الحياة. طبعا المشتبه فيه الاول هنا كيتلين، لانها صاحبة الرسالة اللي اتبعتت للست اللي عايشة معاها في البيت. ابتدوا الاف بي اي يحققوا معاها، والمحققة بتسألها اعترفت بكل حاجة عادي بمنتهى البساطة، ولكنها بتحكي فيلم سينمائي مش بتحكي على جريمة قتل هي نفسها عملتها. She was trying to get something out of the fridge and I flipped over and started doing it, and then I took the rock that I had right on the floor and I started throwing it at her head. Is that what the scratches are on your arm? I don't know what these are. No. Remember, like if you lift up your sleeve, the other one, are they from her? ولما المحققة قالت لها انتي قتلتيها ازاي، قالت لها ان هي اتفقت مع جوناثان ان هي الست دي عقبة في طريق حبهم، لان الام ما كانتش موافقة على العلاقة دي. بنت عندها 17 سنة وابنها عنده 33 سنة، والام قالت له ان ده ما ينفعش، وخصوصا ان ابنها ده برضه عنده مشاكل نفسية. والبوليس اكتشف ان هو من فترة مش كبيرة جدا انه كان متهم بالتحرش بالاطفال في المنطقة اللي هو فيها، اتقبض عليه فعلا وان هو اعترف بالجريمة بتاعته، بس ما خدوش اجراء ضده لان هم قالوا ان هو خلاص اعترف وان هو تعهد انه مش هيعمل كده تاني، يعني ما حسبوهاش جريمة، يعني عدوا له الحكاية دي لانها اول مرة. وده اللي احنا بنقوله، لو المجرم تعاقب بعقاب شديد اول مرة مش هيدوله فرصة ان هو يأذي حد تاني، وده اللي حصل وكان مع اقرب الناس ليه. نيكول بتقول ان هي قالت لجوناثان ان هم يحاولوا يستميلوا حب الام وعطفها بان هم يعزموها على رحلة للمكسيك. طبعا الام لما سمعت الكلام ده رفضت تماما، وقالت ان هي مش هتروح معاهم في حته، لان هي العلاقه دي مش موافقه عليها، لان كيتلين بعد ما هربت من البيت اللي كانت عايشه فيه مع الممرضه دي رجعت تاني وعاشت مع جوناثان ونيكول مامته في البيت اللي هم عايشين فيه، بالرغم من اراده مامته اللي هي ما كانتش موافقه اصلا ان هي تدخل بيتهم. هنا كيتلين ابتدت تحس بقى ان هي متغاظه جدا من نيكول، وان نيكول دي حجر عثره في طريق حبها هي وجوناثان والعلاقه الجميله اللي هيبنوها مع بعض، والبيت اللي مليان اطفال بقى، والقصص بتاعت البنات الصغيره اللي بتقعد تحلم بيها دي. فقالت لجوناثان ان هي قررت ان هي تقتل نيكول، وان هو كمان لازم يساعدها في كده. فجوناثان قال لها ان هو مش هيقدر يعمل حاجه زي دي لان هي مامته، فقالت له ان هي بتديله 5 ساعات، 5 ساعات عشان يقرر فيهم هو هيشترك معاها في قتل نيكول ولا لا. طبعا كيتلين هنا كانت متاكده ان هو هيمشي وراها ويسمع كلامها، لكن مروا ال5 ساعات وجوناثان لسه ما خدش قرار. راحت اديت له ساعه كمان وقالت له بعد الساعه دي انا هتصرف وما تسالنيش ازاي. بعد الساعه ما خلصت راحت بقى هي عشان تنفذ الخطه اللي هي اصلا حطاها في دماغها من الاول. دخلت تتسحب كده على نيكول اللي كانت واقفه في المطبخ وبتفتح التلاجة علشان تاخد منها حاجه، وكانت جايبه معاها حجر كبير وراحت خبطها على راسها. الخبطه ما موتتش نيكول، لكن اتلفتت كده لقيت كيتلين قدامها وبتحاول ان هي تضربها تاني، فقاومتها مقاومه شديده جدا ووقعت على الارض. راحت كيتلين نازله وراها على الارض وحاولت تجيب الحجر تاني ما عرفتش، وابتدت نيكول تحارب جدا عشان حياتها وقعدت تخربش كيتلين في كل حته في جسمها، لكن التانيه مش حاسه، هي في دنيا تانيه عايزه تخلص المهمه اللي هي عايزاها بس. فحاولت ان هي تخنق
نيكول، وبالفعل قعدت تضغط على رقبتها لحد ما فاضت روحها. كل ده وجوناثان موجود جنبها مش بيعمل اي حاجه ولا بيتدخل عشان يمنعها ولا اي حاجه. بعد ما خلصت الجريمه دي راحت جابت هي وجوناثان المشمع ولفوا مامته فيها وحطوها في شنطه العربيه، وراحوا بقى عشان يقضوا الاجازه بتاعتهم في المكسيك اللي هم كانوا متفقين عليها اصلا. مش فاهمه ازاي، طب كانوا بيفكروا ازاي؟ طب الست دي هيودوها فين يعني؟ الاصعب واصعب من كده ايه بقى؟ ان هم في السكه كيتلين وجوناثان حسوا ان هم جعانين، فوقفوا عند مطعم وكلوا، ومامته موجوده في شنطه العربيه مقتوله، ولا في دم ولا احساس، والاتنين بمنتهى البرود قعدوا ياكلوا بمنتهى الهدوء ولا كأن في اي حاجه. هم كانوا مخططين ان قبل ما يروحوا يعبروا الحدود لحد المكسيك هياخدوا الجثه بتاعتها في بيت مهجور كده ويسيبوها هناك ويدفنوها فيه. بس البوليس قبض عليهم قبل ما يكملوا الخطه بتاعتهم دي، وتقدموا للمحاكمه. وابتدى كل محامي منهم يحاول ان هو يظهر ان هم في حاله نفسيه مش مظبوطه، وان هم عملوا القصه دي بدون ما يكون عندهم ادراك ووعي. لكن القاضي وكيل النيابه عندهم اثبتوا ان كل الخطوات اللي حصلت بتخطيط مسبق، وان هم عارفين 100% هم بيعملوا ايه. حاولت كيتلين ان هي تشيل الجريمه كلها لوحدها، وان جوناثان مش متورط خالص، وان هي اللي عملت الجريمه كلها لوحدها، بتحاول ان هي تعفيه من العقاب يعني. لكن طبعا الطريقه دي برضو ما نفعتش، والقاضي اثبت ان هو ليه دخل كبير جدا في الموضوع. ودخلنا سنه 2024 وكانت كيتلين خلاص كملت ال 18 سنه، ومن قبلها اصلا هي ابتدت تتحاكم على انها ادلت مش طفله، وهيتحاكم عليها الحكم بتاع الكبار بالظبط. هما الاثنين كيتلين وجوناثان قرروا ان هم يعملوا صفقه مع القاضي ان هم يعترفوا بالجريمه بتاعتهم في مقابل ان الحكم يتخفف عليهم، وده اللي حصل فعلا. بس حتى الحكم لما اتخفف كان سجن مدى الحياه، لكن مع احتمال ان هم يطلقوا سراحهم وان هم يبقى فيه عفو عنهم بعد 25 سنه سجن. طبعا اخو نيكول كان متاثر جدا، ولو ان الحكم ده كان نوعا ما بالنسبه له عادل، لكن ابتدى يتكلم في المحكمه ويقول الكلام اللي هتسمعوه دلوقتي ده. The agony of losing Nikki is compounded by the unimaginable betrayal we feel, knowing that her own son and his girlfriend committed. طبعا الكل كان متأثر زي ما انتم شايفين بالكلام اللي هو قاله، وهو كمان كان حاسس بالفقد الشديد لأخته، وان هي ما كانتش تستاهل ابدا ان هي تموت بالشكل الفظيع ده من اتنين ما عندهمش اي مسؤولية. وكمان المحللين النفسيين اثبتوا ان كيتلين دي ما عندهاش ادنى احساس بالمسؤوليه ولا احساس بالاخرين، وان هي ممكن تقتل بدم بارد تماما، ما عندهاش اي مشاعر ناحيه اي حد، واي اذيه تعملها لاي حد تستقبلها عادي جدا، وكانها ما عملتش اي حاجه، وكانها شاطت حجر في الشارع كده وهي ماشيه. مفيش ادنى احساس بالالم ولا المسؤوليه ناحيه اي حد. وده نوع من الشخصيات المريضه اللي بيبقى عندها مرض نفسي بيخليها حقد على كل الناس اللي حواليها، وحقد على المجتمع اللي هي عايشه فيه كمان. تعمل اي مصيبه كده بدم بارد وبدون ما يرمش لها جفن حتى. الغريب في الموضوع ان مفيش حد ابدا عارف يثبت جريمتين القتل اللي هي اعترفت بيهم في المسج اللي بعتتهم للممرضه اللي هي عايشه معاها، وقالت ان هي قتلت 2 وحرقتهم، لان الجثه بتاعت نيكول ما كانش عليها اي اثار حرق. طب مين ال2 دول؟ هي ما بتعترفش باي حاجه ولا راضيه تتكلم خالص. طيب هل يا ترى في 2 تانيين غير نيكول هي قتلتهم قبل كده؟ برضو محدش عارف، ومحدش عارف يوصل لاي نتيجه ولا اي حل معاها، وفضلت الحكايه دي مبهمه. لكن هي دلوقتي بتقضي فتره سجنها عن قتل نيكول. لكن عزلنا الوحيد ان هما الاثنين هيقضوا كل شبابهم في السجن. لما جوناثان ده يخرج بعد 25 سنه يعني هيكون خلاص في مرحله الشيخوخه، وكمان كيتلين هتكون قربت من مرحله الشيخوخه دي. فزي ما هم ضيعوا حياه الست دي، هم كمان حياتهم نوعا ما هتضيع، وخدوا الجزاء العادل بتاعهم. واتمنى ان سرد القضيه النهارده يكون عجبكم، واستنوني في الحلقه الجايه من اغرب الحكايات. جايه وجايبه لكم حكايه جديده او حاجه غريبه في العالم الكبير اللي احنا عايشين فيه. استنوني.